Donc, on suppose par exemple un des donc 3 boîtiers ثاني كيف هكذاك. Donc 3 boîtiers وهذا فيه 2 كيلو، هذا نقرديوه 1 كيلو، pardon 1 كيلو، وهذا نديروه 512 اوكتي هكذاك. يسرى هكذا حبيتي تقولي 512 اوكتي. Oui, monsieur. هكذا صح. دونك ونقارديو الميكرو بروسيسور كيف. دونك نقارديو الميكرو بروسيسور فيه 12 لين، دونك من A0 حتى ل A11. ونرسموه هنايا. بون دونك هنا كي نحتاجوهم نوليو ليهم. صح. هذا قداش فيه؟ هذا فيه من A0 حتى ل A10 هكذاك. هذا من A0 حتى ل A9، وهذا من A0 حتى ل A8. يسرى هكذاك. اسيي بقاي معايا يسرى واسيتي تريبوندي لي لي كيسيون. Oui, monsieur. صح. شوفي بارابور لهذا دونك راه واش راه ما يستعملش ال A11. هنايا عندي من A0 حتى ل A10، راه اون بارتي منهم تروح هنا واون بارتي منهم تروح هنايا، ما يروحوش كامل. هنا يبقى لي A11. دونك هنا في التشيب سيليكت تاع هذا ما عندناش لو شوا، لازم ندير A11 ياك. ندير A11 باغ اكزومبل اترافير ان انفرسور. دونك هنا كي يكون A11 ايكال 1 انفرسي يمد لي زيرو. هاد لو بواتي il va être sélectionné هكذاك. يبقى لي هاد لي دو بواتي. هاد لي دو بواتي دابري توا واش لازم يكون فيهم كوم في الديكوداج تاعهم. هذا في الديكوداج تاعو لازم يكون. روح فازي يا يسرى. لازم يكون A11 و A10. مازال A11. ها مازال هكذاك. A11. Oui, monsieur. مازال لا A11. مازال A11 و A10 في هذا لو دوزيام بواتي. راني نستعمل من A0 حتى ل A9. باقي لي A11 وال A10. دونك من A0 حتى ل A9 باقي عاملك هنايا A0 حتى ل A9 ومن بعد A10 ومن بعد A11. راني نستعمل 11 هنايا نستعمل 10 وهنا نستعمل 9. دونك هنايا في ليكواسيون تاع هذا لازم تكون فيه حاجه كيما A11 بار. علاش؟ على خاطر لهنا راني نستعمل مش مازال ما كملتهاش، خاطر هنا نستعمل A11 ديريكت راني نستعملو في لو ديرني بواتي. دونك هنا A11 بار وندير باغ اكزومبل A10 ولا A10 بار مش مهم. كيف نقدر نستعمل A10 بار. واش الفرق لو كان نستعمل هنا A10 ولا A10 بار؟ لو كان نستعمل A10 بار يولي لهنا هذا هو البرومي اللي يوليو لي زادريس تاعو هما الاولين ياك. لو كان نحط هنا A10 بار معناتها بلي A10 ايكال A0. دونك هنا نحطو سوبوزون 1 باه يجي هكذا لا كرونولوجي دون السونس. دونك نكملوا ولا حبينا نشوفوا لانفيرس اون بو لو فوار، ولا من بعد تقدروا ديروا وحدكم ولا. دونك هنا تشيب سيليكت يكون هكذا. دونك تشيب سيليكت A11 كيكون 0 A10 ايكال 1. دونك جو في سيليكسيوني لو دوزيام بواتي. يبقى لي هذا لو ديرني غنديروه منا. واش لازم الثاني فيه؟ لازم فيه A11 بار. على خاطر لهنا جو في سوبوزي بليك عندي 4 كيلو، نص منهم هاهم ليك والنص منهم سافا اتر سا. وشني هذا ماشي كامل. علاش؟ على خاطر لهنا عندي اون بارتي اللي لازم اللي تبقى فيد. من بعد نديسيدي وين هذه لا بارتي اللي راهي فيد، اسكو فوق هذا ولا تحته. راكي معايا؟ Oui, monsieur. صح. دونك باش ما نخلطش برك جو في اسيي نديفاسي سا. دونك عندي A11 دونك il permet de sélectionner ولا de choisir
parmi les 2 كيلو اللي الفوق ولا لي 2 كيلو اللي لتحت. من بعد لهنا واش لازمني نستعمل ثاني؟ لازم نستعمل A10 ياك؟ اون كيلك سورت باش نفرق بين هذا الكيلو ولو كيلو اللي راه داخل فيه لي 512 هذو ياك؟ دونك هنا ما عنديش الدروا باش نستعمل A10 باسكو خاطر نستعملها، دونك نستعمل A10 بار. كنت قادر قبيله نستعمل لهنا A10 بار، هنا لازم نستعمل A10 هكذاك. واش يولي الفرق؟ يولي هادو هما لي بروميير زادريس يوليو تاع 1 كيلو هما الاولين، ومن بعد تاع 512 هما اللي من بعد. صح. دركا واش يبقى لي يسرا كوملين فيها أنا في 512 في 512 اوكتي هذا واش بقات لي؟ كيفاش زيندين؟ أنا أنا فهي زايده ياك؟ هاك تشوفوا لهنا 512 اوكتي فيها 9 ليلين من A0 حتى ل A8. تما دال لهنا لازم نستعمل A9. A9 هذا نستعملو بزيرو ولا ب1 كيف علاش؟ على خاطر لهنا ما عنديش ان دوزيام بواتي تاع 512 اوكتي. لو كان جا عندي واحد تاع 512 اوكتي واحد نستعمل له A9 بار، واحد نستعملو A9 بار نورمال A9 ولا A9 بار. داكور. دونك لهنا ماشي مادام نقدروا ما نستعملوش طوله. واش نهي؟ لا لازم نستعملوه، لازم نستعملوه. لو كان ما نستعملوش يكون ما نستعملوش. شوفي يكون لو كان ما نستعملوش يكون اون كيل سورت حاكم 1 كيلو، ماشي حاكم. نقدروا هكذا بصح كيما ليكزارسيس هذاك ما شفتش الاول تاع اللي درناه اليوم، يولي اوليو باش يكون حاكم 512 اوكتيبر كون ما نديروش هنا. واش معناتها؟ معناتها il va avoir les adresses اللي فيهم A11 و A10 في زوج زيرو. صح ما يتخلطوش مع هذا، بصح لهنا قداش كاين اللي فيهم A11 ايكال 0 A10 ايكال 0 كاين 1 كيلو يا اخي بارابور لهذا. كاين 1 كيلو هما 512 ويحكموا دو فوا ليسباس. نقدروا نخليو هذه ماشي غلطه، بصح ليسباس هذا اللي كان لهنا ليبر ما يبقاش ليبر. دركا ما راهش ليبر، يولي اوكوبي بار لا ميم ميموار. داكور. لا ميموار هذه وحدها elle occupe 1 كيلو اوكتي الوغ كو هي فيها 512. يعني بور لا كاز هذه كل كاز ميموار من 512 عندها كل دو ادريس. عندها اون ادريس اللي فيها A9 ايكال 0 وين ادريس اللي فيها A9 ايكال 1. دونك لهنا كي اللي درتها اكس كيلكو سوا لا فالور دو كي نحيت ال 9 A9 كي اللي درتها كيلكو سوا لا فالور دو A9 ياك. دونك هنايا باش بور افوار ديزون كيلك شوز دو بريسي باش ما نضيعش هذاك ليسباس ونخلي هذاك ليسباس ليبر، ندير لهنا اون كومبينيزون بور A9 سوا A9 بار ولا A9. يعني نستعمل لا بروميير، يعني لو بروميير اسباس. هنا اون سيبوز بليك عندي 512 بعد 512 وبعد 1 كيلو وبعد 2 كيلو هكذا لورغانيزاسيون تاع لي 4 كيلو. كي ندير هكذا راني نستعمل في هكذا بيان سور كيما هو هكذا. دونك صافي دير نستعمل 512 هذو جايين في ان اسباس، ومن بعد نخلي ان اسباس دو ليبر هكذاك. ليسباس دو ليبر هذا كي كوريسبون ا 9 ايكال 1، ومن بعد 1 كيلو ومن بعد 2 كيلو. فوالا كي حبنا نرسمو هكذا هاوليك هذوما لي 4 كيلو. 2 كيلو راهم اوكوبي بار لا بروم، من بعد لا مواتي تاع هذا 1 كيلو اوكتي وحده من لي رام، ومن بعد نستعمل هنايا 512 اوكتي بار لو برومي بواتي تاع لا رام، وهذا ليسباس يبقى فيد. داكور. اوكي صح. وي مسيو ميرسي. دو ريان. صح. نزيدو نكملو ديرنيير كيستيون ونعاود نشوفها برك رابيدمون واش يقول لي. دونك écrire les équations de Céline. non ماشي هذا. Donc on change de microprocesseur par un autre qui fournit 14 lignes d'adresse, donc de A0 jusqu'à
نسي نجيب الفيشي هنايا برك نشوفو. فوالا هكذا نقدر نكتب لهنا أليز. Alors dernier exercice قال لي j'utilise un microprocesseur اللي فيه من A0 حتى ل A13 هكذاك. Donc donnez le schéma global pour que les mémoires soient vues aux adresses. Donc هذه la RAM كاملة donc اللي فيها deux boîtiers ونعاودوا نوليو la conception الأولى. Donc RAM 1 و RAM 2 فيهم في زوج 1 كيلو 1 كيلو يبداو من l'adresse 2000 حتى l'adresse 27 pardon 27 FF ومن بعد لا بروم تبدا من l'adresse 3800 bien sûr hexadécimal كامل حتى l'adresse 3 et 3F hexadécimal. Donc là يقول لي نعاود donc le schéma ça veut dire نعاود en particulier les chip select الاخرين الكل يبقاو كيف من A0 حتى ل A9 هنايا من A0 حتى ل A9 هنايا من A0 حتى ل A10 لهنا D0 D7 D0 D7 وهنا D0 D7. donc le schéma كامل واش يتبدلوا فيه غير les équations تاع chip select. On va essayer de les faire ici. Donc chip select donc عندي لهنا la combinaison 2000 حتى ل 27 FF. لأن لو كان نحب نشوف لو 1 كيلو وين يخلص 1 كيلو واش معناتها باش pour déterminer juste la dernière adresse تاع la RAM 1 ونلقى la première adresse تاع la RAM 2 une mémoire تاع اللي فيها 1 كيلو فيها 10 لين هكذاك. donc la 10 لين d'adresse donc من 10 0 حتى ل 10 1 donc 10 0 donc يمدوا لي 2000 كي نبدل 10 1 هادو 4 وهادو 4 ونزيد زوج يمدوا لي 3 donc هذه ça va être la RAM 1 quoique مش راح نستعملها على خاطر لو ديكوداج راه غير في الدو هذا برك هذا ما كان في الدو يكفي. Mais معليش quand même je vais déterminer juste les adresses peut-être que je vais avoir ما كانش question واحدة أخرى donc normalement je ne vais pas en avoir besoin. Oui كيفاش ما تدخلش هذيك 3 انا ما تدخلها لا وين الثلاثة هذه دوكا اللي كتبتها هذه ولا هذه ايه هذه ما تدخلش في الديكوداج يعني في الشيب سيليكت ما تدخلش في الشيب سيليكت ماشي ما تدخلش ما تدخل ولا لا هذه داخله في 3 هذه راهي داخله في من A0 حتى ل A9 A0 حتى ل A9 دونك اللي هنا راح نستعملوا 2 راح نستعملوا ولا باردون كاين تدخل 2000 راني دركا راني عندي 14 لين يعني غلطت في 14 لين دونك من A0 حتى ل A0 حتى ل A13 ودوك نعاود معليش دوك نعاودو نوليو ليها دونك لهنا من 2 4 0 0 حتى ل 2 7 FF دونك لو ميكرو بروسيسور ما فيهش 16 لين فيه غير 14 برك. Et n'empêche que donc A0 دوك شوفوا وين نحبسو سي با ان بروبليم دونك ما دونك تدخلش نعم 3 هذيك ما تدخلش دوك نشوفوا وين نحبسوه جوست لهنا باسكو كاينين الزوج هادو دوز لين الاولين من A0 ل A11 يدخلوا في هذيك ويبقاو لنا 2 لين الاخرين اللي هي A12 و A13
نزيدو معاهم زوج. نزيد لهم اون كومبينيزون ومن بعد هما كيما كاين الحال يلحق الاديس اديس ا 11 اديس ا 11 هنايا ا 8 وأنا ما نديروش ديكوداج بين لا رام 1 ولا رام 2. دوك نديرو ديكوداج. راني نكتب دوكا في ليزادريس برك دوك نعاودو نكتبو كلش. هذا سي لي زادريس. دركا نديروها في اون باج واحده اخرى. دونك عندي من A0 حتى ل A9 هذا البروميي بواتي A10 A11 A12 et A13 وهنا نزيدو خاطر درك عندي 14 نزيدو زوج زيرو بور افوار 16 لين باش نقدروا نكتبوهم ان هكزاديسيمال بلا ما نغلطوا. داكور صح. دونك لو بروميي بواتي ça va être comme ça, le deuxième ça va être ça, le troisième bon نديرو كيما مقبيله. donc ça va être 2 0 voilà هكذا. donc هنايا 0 pour le premier boîtier, 1 pour le deuxième boîtier. Pour A11, ça va être 0 pour la RAM et 1 pour la PROM. Alors, donc là, A10 ou A11, la RAM, il y a 2. Donc là, 2, نكتب 1 0 ولا هنا 0 0. donc 2 2 2 0 0 هذه هي حتى 2 حتى لهنا 2 ولا هنا 7 هكذا. دوك نعاود نكتبها كامله. دونك هنايا لا كومبينيزون 1 0 فوق A13 A12 pour la RAM et pour la PROM تبدا من 3. دونك لهنا 1 1 0 0 و8 هاوليك ولا هنا حتى ل 3 et 3F. دونك هذيك لو كان نحبو نفيريفيو. دونك هادي ولا هنا نزيد 0 نكتبها 0 ونكتب لهنا 1 نكتب هنايا 0 نكتب لهنا 1 هنايا دونك 4 نزيد نكتب 2 0 et 2 1. دونك لو كان فيريفيو. دونك سا وين راح نكتب معليش نقدروا نشوف هنايا نكتبوا avec une autre couleur. هذا سي 2 ولا هنا عندي 3 0 اون هكزاديسيمال. دونك سي بيان 2000. هذه ثاني كيف دونك سي 2. هنايا عندي هذه سي 3 ويبقاو لي 8 1. دونك يمدوا لي اف اف اون هكزاديسيمال. من بعد هنايا لو دوزيام بواتي تاع لا رام عندي ثاني توجور 2. هنايا عندي 4 وانا عندي 2 0 اون هكزاديسيمال. لا ديرنيير ادريس عندي 2 هنايا 7 0 اف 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 صح. pour la PROM عندي 3 وهنايا 8 وهنايا 0 0 هنايا عندي 3 هنا اف وهنايا اف اف هكذاك. دونك سي كلير. شكون عنده اون كيستيون؟ كاش واحد عنده اون كيستيون؟ هذو راهم سكسيسيف. كيفاش؟ هذو راهم سكسيسيف. راهم سكسيسيف وي. خاطر بون ماشي لا ماشي على بالي نفيريفي نو سنفيريفي ريبونديت هكذاك بلا
بلا ما نشوفك تشوفي لنا دوك تشوفيهم لا سكسيسيف ولا لا. دو زيرو زيرو حتى بون هذايا ما كانش مشكل بيسكو راهم راهم سكسيسيف. من دو سيت وي نو ماشي سكسيسيف. شوفي هنايا واش عندي 2 7 7 اف اف. بون شوفوا من الاولى باش سكسيسيف نشوفوا لو بروميي بواتي و لو دوزيام و لو تروازيام. لو بروميي يخلص في 2 3 اف اف هكذاك، و لو دوزيام يبدا في 2 4 0 0. وهذه ما كانش مشكل راهم سكسيسيف. دونك 0 0 1 نزيدوا الاف ونزيد 1 دونك 0 1 0 ولا هنا 4. دونك هذه لادريس الاخرى تاع لو دوزيام بواتي. لو دوزيام بواتي لو تروازيام بواتي لهنا 1 1 داكور 7 يولي 1 يولي اف. بصح لهنا عندي 2 3 ماهمش سكسيسيف داكور. دونك بعدت لهنا شويه على ليسباس. دونك عندي لي دو بواتي تاع لا رام راهم وحدهم ولو بواتي تاع لا بروم راه وحده. فاهمين؟ بصح كيف تخرجت لنا هكا كيفاش نرجعوهم سكسيسيف؟ باه نرجعوهم سكسيسيف دو سيت لهنا ما نقدروش نرجعوهم سكسيسيف واقيلا. هسه انا نشوف جو في سي ريفليشير لهنا اللي راهم هكذا. ان زيرو لهنا ما نقدروش نخرجوهم سكسيسيف. علاش؟ على خاطر تو سامبلومون راني شوف لك راني نستعمل 2 ومن بعد جوست موراها لا كومبينيزون 3. دونك لهنا ولهنا هادو سي اوبليجي دو لي فير دو سيت مانيير. دونك هذه هي لا مانيير اللي خرجت بها داكور. دونك علاش ما نقدروش نديروهم كونسيكوتيف في هذا لو كا؟ شكون نقدروا باه نديرو كونسيكوتيف لازم نديرو هنايا 2. لا نيمبورت كوا لهنا باسكو تو سامبلومون في ليكزارسيس عطاني هكذا. هذا ما كان ماشي كنا قادرين نديرو لهنا 1 0 وهنا نكتب 1 0 يوليو كونسيكوتيف. فهمتيني؟ لهنا على خاطر ليكزارسيس برك قال لي ديرهم هكذا. دير في لي زادريس 2 0 0 0 حتى ل 2 7 اف اف ومن 3 8 0 0 حتى ل 3 اف اف. لو كان قال لي نديرو من 2 حتى ل 2 كلش 2 باغ اكزومبل هنايا هكذا هنايا 0 وهنايا 0 تولي لي هنا 2 وهنا 2 2 7 اف اف حتى ل 2 8 0 0 حتى ل 2 اف اف يوليو كل كونسيكوتيف داكور. دوزيام و تروازيام ماشي سكسيسيف. هذيك تاع بدا لنا 2 3 بعد 2 4 اللي موراها 2 7 تسمى 2 4 من بعد ديريكت رحنا 2 7 هادو سكسيسيف. وين 2 4 هادو ما يكونوش. هادو راني في لو ميم بواتي. هذه لا منا حتى لهنا كاين بزاف لي كاز ميموار. وين نهضر على بواتي كونسيكوتيف نهضر على لي بواتي هكذا. بسم الله الرسم صح خلاص. دونك بين بواتي وبواتي كي يكونوا كونسيكوتيف هنا عندي هادو كامل سيتان بواتي وهذا سيتان بواتي وهذا سيتان بواتي. دونك وقتاش نهضر على كونسيكوتيف بين هذا وهذا ولا هذا وهذا داكور. بين بواتي والبواتي اللي يجي جوست موراه. صح نحبسوا هذه.